لا تجاوب صالح. انا اسمحوا لي بطلع من الموضوع شوي، لكن كلام في خاطري ولازم اني اقوله. الرجال لما انك جيت لك مكان وقام من مكانه وحطك في مكانه اكسبك بجميل. صح. قبل كم من يوم احترقت عزبتي حقت القهوة وجاء ابو معيض جاله يسلم. تستاهل بذمتي. واهداني عزبه وقال قصيدة. تستاهل بذمتي. فانا حرقها واحد مو على يساري. فانا عندي بيتين متواضعة باهديها لابو معيض اذا بيسمحون لي الربع. اسلم اسلم. ردوا على راجح وعطوه معلومة. ردوا على راجح وعطوه معلومة. اعوذ بالله منك يا ابليس. ردوا على راجح وعطوه معلومة نولع النار لا لا ما نطفيها، في ظلنا تستريح القوم مخدومة. كفو. في ظلنا ما عليك زود، في ظلنا تستريح القوم مخدومة. في ظلنا تستريح القوم مخدومة. اعوذ بالله منك يا ابليس. ردوا على راجح وعطوه معلومة نولع النار لا لا ما نطفيها، في ظلنا تستريح القوم مخدومة، والطيبة دائما من حظ راعيها، قوة عطاياه تشبه قوة عزومة. قوة عطاياه تشبه قوة عزومة، عزبه وراجح من اغلى السوق شاريها. صح لسانك. ما شريتها لانك راعي شبر. صل على النبي. وتستاهل علم الغالي. احنا هنا ولا نقدر نطلع ولا نجيب شيء، لكن هذا دهن عودي ساعتي والله العظيم. يعني فداك. لا والله هذا والله تاخذ ساعتي. لا والله لا والله تاخذها. امسك امسك. انا ما عندي. احنا في القرية. لا انت انا ما عندي جوال ما اعطيك اياه والله انا كنت اخذها. متسابق وعارف الامور. اصبر في طول المشي ولا هداياك في البيت. وصل. وهذا دهن عود. جني فداك ما تقصر. بيض الله وجهك. غالية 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 من غالي. لسانك يستاهل. غالية من غالي. لبيك. تشبه قوة عزومة عز الله وصفك يا ابو. ما عليك زود. لبيك. كفو. ودي اسوي نفس الحركة مع ضيوفنا، يصيروا هم يجلسون وانا اسافر بدالهم. والله انا ما عندي مشكلة. مرحبا، بيض الله وجهك يا صالح، وصح لسانك ورايتك بيضاء. طيب احنا ودنا نرجع لضيوفنا.